وجاء وأنف في التراب وجبة وفي دايبة إن كنت دالبا وجهة لهل لم يدع إدراك في ليلة سبوة ولا هدف والنبل فسبي وهدف وصلى بأملا في السماوات مولنا وسار إلى وجب الجلال وما ونا إلى الأرش والكرسي أحمد نفسنا ونوره ما من نوره يتلالى وخاطبه وقا بخير رواية فلما تولاه بأجل ولاية أراه من الآيات أكبر آية فما جاك هذا عن يا إيقا المبرأ فافتح لنا في صدورنا بفتح يجد نورنا ما في قلوبنا ويسر لنا صدقا وإخلاص ديننا ويورثنا ونبينا لغيرنا بجاه أبينا درسنا قرآن أحمد وأقم لنا في الموت قولا سعادة وفي القبر أرحمنا جوابا يسيرة وأجل لنا في القبر نورا منيرة وأسبل لنا الجنة أسيد وما للورى يوم المعيد أزابة وهو كل كلمة كآبة وهو للنبي دعوة مستجابة فأحمد يقول به تعالى إن هذا